مساء الخير على جميع الأخوان والأخوات متابعين قناتنا، قناة معلومات صيدلانية. يجيناكم موضوع جديد، والموضوع يخص شراب لبلاب. شراب طبعا مضاد للسعال، يستخدم في حالات السعال الجاف والسعال الرطب المصحوب ببلغم. طبعا يعتبر شراب لبلاب من الأدوية الآمنة، وبنفس الوقت فعال جدا لعلاج حالات السعال الجاف وكذلك السعال المصحوب بالبلغم. طبعا السر وراء ذلك يكمن في احتوائه على مستخلص أوراق اللبلاب التي تعمل على تهدئة حدة السعال، وبالتالي تخفيف أعراض التهاب وتهيج الجهاز التنفسي. يعتبر موسع للشعب الهوائية والقصبات الهوائية، وكذلك يعمل على طرد البلغم عن طريق تسهيل المخاط وجعله أقل لزوجة. وكذلك يستخدم في حالات أخرى وهي صعوبة التنفس بسبب أعراض الحساسية. شراب اللبلاب تحتوي على كل 5 ملي مثل ما تشاهدون، تحتوي على 35 ملي جرام من مستخلص أوراق اللبلاب. طبعا المادة الأخرى اللي هي مادة حافظة، ولا يحتوي على أي مواد أخرى. وإن شاء الله نكون استفدنا وأفدناكم في هذه المعلومة، ونشوفكم في فيديو آخر. تقبلوا تحياتي.